أيام معدودة وتطل علينا راية الحزن الحسيني لتروي لنا مصابا عظيما يشيب منه رأس الطفل الرضيع، مصاب يذوب القلب من عظم الرزية. ستطل علينا ومآقي عيوننا ستبكي على أقمار روت الأرض بدمائها، ستبكي لحسين وقد صار فردا في العراء مثلما البدر في دجى ليل أضاء. ستطل علينا لتحكي لنا عن انتظارات سكينة ورقية وأم كلثوم لقمر الهاشميين، عن الأمهات الثكالى رملة وليل والرباب، عن وفاء الأصحاب وعطش الأكبر وجراح القاسم، عن السهم النابت في عين العباس ونحر الرضيع. ستطل علينا لتحيي به نفوسا ذابت ظمأ بعشق الحسين.